قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. في هذه الآية لفظ الشريعة. فما معنى الشريعة؟ الشريعة في الأصل تطلق على المياه والأنهار، والمراد بها هنا الملة والدين، لأن الناس يأخذون منها ما تحيا به أرواحهم، كما يأخذون من المياه والأنهار ما تحيا به أبدانهم. Subscribe me.